انا ايه جبنا السكر مع شوية عسل وزيت جوز الهند، باهي برشا. هذوما الثلاثة يتكلفوا اكثر من الشفاف كلهم. لا لا لا، حليت فريجيدير باش نحضر العشاء، خرج لي عيد ميلاد ميسة بدوس. تفرجوا في ال caméra cachée نتاع رامز جلال، ومازلنا في تونس عندنا caméra cachée، واحد يعمل مش لازم، وذوك معناها حاجة تضحك. انا نرى في الحجاب انه طمس الشخصية، انسانيه المراة. انا انت تعرف المسرحيات باش يجيوك public اللي هي تنجم تكون فيها مراة متدينه، تنجم تكون فيها مراة متحجبه، قاعدة تقول لهم راني نكرهكم في التلفزة. على ذاك ديما مسرحكم يجيو ثلاثة من الناس. الحجاب مذكور في القرآن. لا، ماهوش مذكور. فريضة فريضة فريضة. لا، فريضة الايه. مع او ضد فتح المقاهي في النهار في شهر رمضان؟ مع. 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 انا بدي مع. انا نحب نسال وينهم اللي راهم انا في période الانتخابات، عبيركم قيسكم. جبل الاحمر عندك عليه فكرة؟ مسلسل جبل الاحمر يتعدى على الوطنية الاولى. زعما لا ما مشيتلوش. يا قمر الليل انا ذقت الويل، انا ذقت الويل، انا ذقت الويل، يا قمر الليل، يا قمر الليل، يا قمر الليل، يا قمر الليل. فما جولف 6، جولف 6، جولف 6 مسكر على كرامة العروس، جولف 6 مسكر على كرامة العروس تخرج. والله انه يعطوا القضية.